إيرترا ناب تاريخ تملس إيرتراويان أبي إثيوبيا السندو تاريخ انتايو كواخبت إيرترا تاريخهم بأفريقيا معسيس جمر مدرخ أفريقيا قدامي تقولنا يمنام حريت قانتا إيرترا معسنا بصورة تسليفة سلمنتين بخمين إيرتران تتصاد تخول الساقري داقماي أم مدرخ وانش أفريقيا زلوم كل أواني متسلوه هلو زبل حقوز زدوف وتسفى إيرتراويان أبزغنيا دمي غير لهم قرايت قانتا إيرترا أبنايك الممتساري وددرات وانش أفريقيا أفكون كلتشان إسران شوعتن نتاقدم سوازيلان تبايلات تسوع زنبرت إسواتيني أبكلت أجري بدمر وتسيت 4 بحاد سعيرة نابز غلص المدرخ سروع متساري وددر حليفة لام إرترا وددرات نوانش أفريقيا نوح رحيقات وتصنحة تخوننبر أبتاريخ وانش أفريقيا إرترا وان كواخبتي ناقراويت قانتا إثيوبيا تسليفهم زيف حق تاريخ سنيدوم يوم إذا تاريخ نتتا تساريح اللو داقم كبارا برزخل عقر تاقاتات من الله ومسكر كوينو نزب بمتأمان دمايو اتتسفى بمتأمان زوقل على عزلهم نزوانا ونيرتراوان كابتصات نتصات عالم اوشتنا وطان ابحاد زا سراسر زول عاوت مركز بمقبار ملسوت إيرترا ناب تاريخا بزبر زعبة نحلوف تاريخ قعوس اقراها قرنا بفلاي اباه قراو مدرخ زداسة صحف زمهرت ولد سماتا تدالي والله نتاريخنا ملس إلنا بحبار كندسس زغرتاتكم نكافلكم تفلتوا أن ملاكم صعبني سعيد محمد يسنى مكتال مزاكبت التاريخ كم زحبرو صوت تخعص اقرا بيرترا استاتاتو ابوان مغزات التليان كوينو نابدك ابات كسقرن فتو كوينو خزوترن جيزي وسدن ابتفلما إيطاليان تراي كوزازو ترون تنبرو ببغروب قن تفتاونتو بدك ابات نلعبي متصمه قانتاتا دما بدك غزاو تقوما جمرام بزدما ابشحن شعاتي 236 نابيلو بدك ابات إيرتران زغومت أرديتا تبال قانتا كامبو زابط يعني جونيان ينوبرو بزنوبرو دك عساكر تلان تمسرتت بدهريو قانتا حماسيان ابحدار شحن شعاتي 236 بدك باشاور قومت كساب تحساس نيت عامت مال شحن شعاتي 236 دما قانتا سافويا بأوتيساتا دق زمان رحبشان حدش عدن قانتا إيرترا بدك غزا برهانن شغن قانتا سمرا بدك غزا خانشان مدبرن قانتا فيتوريا بسراحتنياتات بانكن زتفر عليها أبيات تصحفتن بزنبرو دك ماتشالين كباب كيلان مراتن قويمن وددراتن كم زجمرا تخليت لجام أبتا تاريخ عصا إيرترا شحن شعاتي 236 كساب شحن شعاتي 275 تبل مصحفو بزرزر أسفير واللوم إذن كانت تاتزياتن أبناي فلما نتار قلعنا هالهالتا معبالك عصا إيرترا كريا زخالين بدار زي أفكار عصا إيرترا بزح سلازغده بزحات قانتاتات قومان بزحات مسات توهبو زنوبروم إيرتراوان كيلاتات عصا خفلان جمرام أبزوانات وقعاو متصاوت ميدا كواتا زي لبره أبي خبابيتاتو بزح متصاوت ميدا خمز لبره أب تاريخ سفير اللوم إتن أباسمرا صوتاتا زنقلا زنبرا فلوطات ميداتات ميدا مدربا برشون تروفروبيا ميدا هزهاز وتهدراو ميدا فيلا جوجوني ميدا قدست بربرة ميدا اللاليتاريا ميدا مسفن بيومنت دحر بيت مغرن نقدا أسمرا ميدا دك أبات اتدحار أبشن شعاتي 298 عاب ستاديوم أسمرا تهانس الخباب متكاسيكال أورحات مسكرة من تكمتن شهن شعاتي 239 اتا بلمدي نيشتا تيشيرو لا تبالة تسوع ستاديوم دما بحاد ديتا تيشيرو أنتوني استبالة إيطاليا وحبتم تسرهد إذا أبسمينا ومعراب أسمرات تدوكينا تركب ميدا أم معبالو عصا إيرترا أبرك تنيروام شوكا كاب شحن شعاتي 239 كساب شحن شعاتي 240 نيطاليوان تتصاوتن تعذبتن تراي تقلقل تنبرت كاب شحن شعاتي 240 الدحار مسمم محدار إنجليز بستقبر اسمم مسرت دكبات قانتاتات كقلقلالا سلتفقده أبركتا نعبيت كعوس أقرها قرنا قليلا ينبرن إذا ميدا كساب شحن شعاتي 274 اوان ممتع سرعات درقدما نتصوتتا سيراتشين سيريبين تنقنيرام ابتغزات تقن بتكنيكا وبقعتن جنزبا وعقمن التأمين لن صوتا كقلصلا تفقد لن قانتاتات
حماسيان كهبان ترين نيرن كالوت كم إيرترا أسمرا إمباغاليانو حزحز دكم حار سالفاتي فوروفيا جونيو فيتوريا زبلاغ أنت تدما ببجيزو تقال كلام أو كالوت عبيت خدماتات إيرتراون صوتا خؤس أجري بالسفر عليه من قد 5 ساعتون نناي جزارو سلو يحتار كم زلون كفلتي قبام طابنت كعس أجري أبت السنة بشان شعاتي 240 شومن تنابيل جميرو أبت جزات تزربر السراحتنياتات منقسي ممهران بغانتات تاتنا تترنفو قطمات يكايد من بارم يزنتهم هانت غابتن عبيت غانتات تاتسنة يزغونت كلاب غاش بجان شعاتي 253 كم تمسرتاتن ابتجيزاتي مسناي كسلا غانتاتات عود قطمات تكايد من باران مسرتاي مسكرو ابتن كالوت كدماتات هاجرناون بفلاي عبدك امحارة كارن باتع من دفرا عدقيه مساسا للتاريخ كم زركاب يفلت أبعمساتات أميدا تيشيرو كم وانا صحاف وينم زغرغو زنبرو أتخبر قبل سلاسة تبان زيغا مسبصاتهم بمخان أبجيزة مجزاتي إنجليز جان شعاتي 240 شومنتن فدريشن كعوس أجرير تعقيمهم كم زنبرو أبتا إيوبيلو تسميت أبكلتشان شومنتن بهاجراو فدريشن كعوس أجرير ترا بهاجات أمي مبل 5 عامت مسرتاكم فدريشن كعوس أجرا أفريقيا مالت كاف أبزت دالوت مسيح زقبروق على متيق حبيرهم نيرم أما جمرت همساتات إيرترا كاب أوروبا ومجزات تلاقيقا بفيدرالا وحبرت مس إثيوبيا مستقرنت أبتات فيدرالا ومنقس إثيوبيا وقعوا بيت صحفة زلبرو فدريشن كعوس أجرير تاقوي منبرم زوقعوا فدريشن أبز قمر لؤوان كاب زلبرو سمزي أبها بتماريم نقرو أتو محمد عبد القادر دكتور ياسين بران كالو تمتكاسي كال أبتجي زخاب زلبرو قدامو الديانون أتو منقشا دبرو أتو أبرهاب تقابر كرازماج ألمايو كحساي أتو إبراهيم محمد أتو سيوم تارك أخذ كوريخولو إذا فدرشن إذا مستزنبرة بوليتيكا وكولتات كاب وديتات المحلقاتات سرعات هاي لسلاسة نتساقوي نخسر هاي كالن قرصة قراب إيرترا بزحة صعب تاتريو بتزامادون أبطبو كونتات كولي كونفدرشن فوتبول أفريكا كاف بشعن شعاتي 250 شوعاتن أبخارتم تبسرتم أبزي تاقداس معرف أب تاريخ عوس أجري إيرترا أب قدامي وانش هاجرات أفريقيا نودي درز غربت هاجرات كانت إثيوبيا كاب زسلفتهم تتصاوتي التوم شمونت إيرترا من باروميو نساتهم كجيلا ميكيل ود ماريانو محمود إبراهيم قرماي قراد أمانيل كفلا مريم إيوب برهان أصفا كوشي مبرات كوريتشات من بارم تسنيد لهم أبكالاي وانش أفريقيا ونتخونا شوعات إيرترا تتصاتي مس إثيوبيا تسليفا متصواتهم أب تاريخ مزقبيو التعاب التاريخ أوانش أفريقيا دما التعابشان شعاتي 260 تنستخيادة إثيوبيا زنقرتون وانش أزعترتلونيو إذا سالساي وانش أفريقيا إثيوبيا وانش أخجبزاخ ألوا بغندو إيرترا تتصاتيهم نايزا ني إثيوبيا وانش أفريقيا زعترت عود تغانتا التوم شمونت شامناي تغير زعتو إيرترا هنم نيرم إذن أب تاريخ عوس أجري إثيوبيان أفريقيان أسماتهم دميق السفر إيرتران كواخبتي لتشيانو حلقا غانتا خوينو نتاوانشا كابيد هاتسي هاي لسلاسة تقبله تسفاي قبر مدهن ودغجنا برهو غويتوهم باتاتا أسملاش بره كفلو مرايا قيلا تسفا مرايا ود مرايانو إيتالو باسالو تخلقي دانا سلكيهم نيرم إثيوبيا أبزود درمستونيزي أبزاكيادو توني فرق فتصامة صوتا 4 بغلت تسعيريا نفتصامة حليفام أبتصوتا دما اتنتا غانتا بحلقة نزمر حازن براليتشانو أمبل 32 دقيق بفتصم قلع زمزقباشوتو اتا إثيوبيا مدرخ وانش أفريقيا زمزقبتها نيمي جمر تاقول كوينة مزقب كبر سفيرة تركب لتشانو أمبل 75 دقيق ون بتصوتا خاليت شوتا مزقبو تاريخ سرحيو شعو أبتصوتا فلوت إثيوبياوي منقست ورقون قرمات تخلنون نتنسترفا مزقبو من وانتي محبر السب قعصة إيرترا سالساي وانش أفريقيا وانش إيرترا إلو مئمانون بارستقانا نينبرن أبتي إثيوبيا دقيمة زنقرتو شارشاي قطم وانش أفريقيا أبشان شعاتي 290 ككيرون كلون أسمرا حنتقابتن تقطم استخايدة لن كتماتات كوينة اوتا هاجران غانتاتات كونغو كينساشا غانا سنغال كونغو برازافيل منغالا يذكر شعو اتحاد مليون بر وصات تقبرلو بممحدار كتما أسمرا استسرح ستاديوم أسمرا سلوس كلتا تري شحن شعاتي 290
ساعة 8 ምሸት ኣብ ሞንጎ ሃገራውያን ጋንታታት ኢትዮጵያን ኬንያን ዝተገብረ ናይ ምሕዝነት ጸወታ ተመሪቑ። እቲ ሽዑ ልዕሊ 15,000 ህዝቢ ተዓዘቦ ኣብ ግዜ ምሸት ብባውዛ ኣብ ሰዓራም ለምለም ሜዳ ዝተኻየደ ግጥም ሓደ ካብቲ ኣብ ታሪኽ እቲ ስታድዮም ዘይርሳዕ ኣጋጣሚ እዩ። እዚ ሜዳ ስታድዮም ኣስመራ ድማ ኣብ እዋኑ ሓደ ካብ ዓበይትን ብኩሉ መለክዒታት ዘመናውነት ስታድዮም ዘማለ ኣብቲ እዋን ብፍላይ እቲ ዘመናዊ ዝበሃል ዝነበረ ባውዛታት ተተኽሎ ዓቢ ብቑዕ ሃገራዊ ስታድዮም ምዃኑ ኣመስከረም። ኣብቲ ምድብ ጸወታታት ሻድሻይ ዋንጫ ኣፍሪቃ ኢትዮጵያ ኣብ ቀዳማይ ጸወታ ንዩጋንዳ ኣብ ካልኣይ ጸወታ ንኮት ዲቫር ክስዕርን ከላ እተን ኩለን ዘመዝገበተን ሸቶታት ብኤርትራውያን ከዋኸብቲን ዝነበራም። እዚ ማለት ኣብ ቀዳማይ ናይ ምድብ ጸወታ ዩጋንዳ 2-1 ክስዕራን ከላ ቀዳመይቲ ሸቶ ድሓር ተጋዳላይን ኣምባሳደርን ኤርትራ ዝኾነ ግርማ ኣስመሮም ይቕፂርዋም። እታ ካልኣይቲ ድማ ሉቺያኖ ቫሳሎ እዩ ነይሩ። ኣብ ካልኣይ ጸወታ ሃገራዊት ጋንታ ኢትዮጵያ ንኮት ዲቫር 1-0 ክስዕራን ከላ እታ ውሳኒ ሸቶ ዘመዝገበ ፍሉጥ ተጻዋታይ ጋንታ ሓማሴን ዝነበረ በኽሮጽዮን ገብረ ህይወት ምዃኑ መዛግብቲ ታሪክ ኩዕሶ እግሪ ኢትዮጵያ ይኹን ካብ ተሰኒዱ ንረኽቦም። ኣብዚ ውድድር ከም ካላላ ናይ ኮንጎ ኪንሳሻ ዝኣመሰሉ ውርያት ኣፍሪቃውያን ተጻዋቲ ነቲ ሽዑ ዝነበረ ውዑይ ስፖርታዊ መንፈስን ስምዒትን ህዝቢ ኣስመራ ኣዝዩ ከም ዝመሰጦም በዓላቶም ኣብ ዝተፈላለዩ መድረኻት ተዛረቡሉ እዩ። ስለዚ ታሪክ ኩዕሶ እግሪ ሃገርና ብመግዛእቲ ተዓንፀፅ እምበር ኣካል ታሪክ ኩዕሶ እግሪ ኣፍሪቃ ምዃኑን ኤርትራውያን ኣብ ምስረታን ምዕባለን ኩዕሶ እግሪ ኣፍሪቃውን ዕዙዝ ኣበርክቶ ከም ዘለዎም ክፍለጥ ይግባም። ድሓር ዝፈረዩ ፍሉጣት ወዲ ዓብደላ ወዲ ዓብደላ ሕደግ ሰኪዐት ከይትቐደላ እንዳተባሃለ ዝድረፈሎም ዝነበረ ኣሕመድ ዓብደላ ነዛኑን ኣብ ሕሬት ጋንታ ኤርትራ ይኹን ኣብቲ ኢትዮጵያ ንመወዳእታ ግዜ ተሳተፈቶ ኣብ 1982 ኣብ ሊብያ ዝተኣንገደ መበል 13 ዋንጫ ኣፍሪቃ ተሳቲፎም ዓቕሞም ኣርዮም እዮም። ኣብዚ ናይ 80ታት በዓል ተፈራ ገብረ ክርስቶስ፣ ተስፋ ሚካኤል ዳኛው ፋንጆዕ፣ ሓድሽ ኣበራ ኮረሪ፣ ግርማ ኣብርሃን ካልኦትን ኣብ ውድድራት ዋንጫ ኣፍሪቃ ተዘከርትዮም። ብዘካዚ በቢግዚኡ ዝመፃን ዝማዕበላን ጋንታታት ኤርትራ ሓማስየን፣ እምባሶራ፣ ቴሌኮሙኒኬሽን፣ ኣስመራ፣ መንደፈራ ድሓር ዝመፃ በዓል ኣዱሊስ፣ ኤልፓ፣ ቺፖሊን እንዳበላ ብዙሓት ከዋኸብቲ ኣፍሬን ኣብ ሕሬት ጋንታ ኤርትራ ይኹን ሃገራዊት ጋንታ ኢትዮጵያ ሰሊፈን እየን። እተን ጋንታታት እውን ኣብ ውድድራት ዋንጫ ኢትዮጵያ ዝሳተፋ ዝነበራ ብሉፃት ክለባት ኤርትራ ይኹና ሕሬት ጋንታ ኤርትራ ነቲ ኩሉ ኣብ ልዕሊአን ዝወርድ ዝነበረ ናይ ሓለፍቲ ጸቐጢ ናይ ደያኑ ጉለት ፍትሒ ካልእ ውዲታትን መኪተን ዘመዝግቦ ዝነበረ ዓወታት ኣዝዩ ዓብላልን ንልቢ ኤርትራውያን ዘረስርስ ምንባሩን ምዝጉብ እዩ። ክንዮ ሓሊፉ ህዝቢ ነቲ ምስ ጋንታታት ኢትዮጵያ ብሓፈሻ ኣብ ዝካየድ ዝነበረ ጸወታታት ንጋንታታቱ ልዑል ደገፍን ሞራልን ብምሃብ ጽሉ ኣብ ልዕሊ መግዛእቲ ዝገልጸሉ ኣጋጣሚ ገይሩ ዝወስዶ ነይሩ። በኣንጻሩ ገዛእቲ ኢትዮጵያ ነቲ ኣብ ሞንጎ ጋንታታት ኤርትራ ዝካየድ ዝነበረ ጸወታታት ከም መከፋፈሊ ህዝቢ ኤርትራ ክጥቀመሉ ይፍትኑ እኳ እንተነበሩ ዕልዋ ሰውራ ኤርትራ ንዓብየ ስለ ዝመፀ ግን ክዕወተሉ ይከኣሉን። መወዳእታ 1974 ስርዓት ደርግ ነቲ ሩስን ዝነበረ ጸወታ ኩዕሶ እግሪ ኤርትራ ከም መሳርሒ ንኸፋፊልካ ግዛእ ክጥቀመሉ ብምፍታኑን ህዝቢ ግን ስለ ዘይተቐበሎን ድፊት ተጋድሎ ሓርነት ኤርትራ ድማ ስለ ዝተሓወሶን ውድድራት ኩዕሶ እግሪ ደው በለም። ኣሎ ዝበሃል ዝነበረ መንእሰይ ድማ ናብ ሰውሩ ተጸንበረም። እቶም ናይ ሽዑ ምሩፃት ኣባላት ጋንታ ኤርትራ ዝነበሩ እውን ብጥርኑፍ መንገዲ ንሜዳ ከም ዝወፁ ተገይሩ። እቲ ነቶም ከዋኸብቲ ኣባላት ሕሬት ጋንታ ኤርትራ ብጥርኑፍ ናብ ሜዳ ንምውፃእ ሓላፍነት ወሲዱ ዘተግበረ ፍሉጥ ፈዳይን ተጋድሎ ሓርነት ኤርትራ ኣብቲ እዋን እቲ ዝነበረ ኣብርሃም ተኽለ ዓንደለ ምስ ብፆት እዩ ዝነበረ። እቶም ሽዑ ብሓደ ናብ ሜዳ ዝወፁ ፍሉጣት ተፃወቲ ናይቲ እዋን ተስፋ ጊዮርጊስ ብኢደ ማርያም ቆዋሕ፣ ዓብደራሕማን ዓብደላ ፓቸ፣ መኮነን ፍሳሐ ጮፎ፣ ኣብርሃም ተኽለ ኣርባዕትዮም ካብ ጋንታ ሓማስየን፣ ተኸስተ ገብረ መድህን ኤለ፣ ኣሕመድ ዓብደላ፣ ተኸስተ ሓጎስ ካብ ጋንታ ኣኮሎ ጉዛይ፣ ብርሃነ ኣርያ ኦቸ፣ ስሌማን ዓብደላ፣ ኣሕመድ በሪህ ካብ ጋንታ ቴለ፣ ሃብቱ ትኩ ካብ ጋንታ ለጎጭዋ፣ ብርሃኖ ወልደ ጊዮርጊስ ጃሎ ካብ ጋንታ ሰራያ ብሓደ መስመር ዝወፁ ነበሩ። ብቶም ፈዳይን ተሓየ እንዳተመርሑ ተተሓሒዞም ሃዘጋ ምስ በፅሑ ድማ መሪሕነት ጀብሃ ተጋዳላይ ዓብደልቃድር ሮመዳን ተቐበሎም። ኣብኡ ድማ ብኻልእ መንገዲ ዝመፁ ኪዳነ ኤልያስ፣ የማነ ዮሴፍ፣ መሓሪ ትካቦ ካብ ጋንታ ሓማስየን፣ ነጋሽ ዑስማን ካብ ጋንታ ቴለ ተጸንቢሮሞም 16 ኮኑ። ኩላቶም ድማ ካብ ሃዘጋ ብመላዘናይ ኣቢሎም ናብ ባርካ ከም ዝወረዱ ታሪኾም ተሰኒድሎም።
أباركا دما إسماعيل محمدن سمرة كيدانن كابغانتا حماسين كاساي مبراتو كابغانتا لقوش واسلة تحاوسوهم 10 شعات خونو يوانس جوكيرني حماسين أغديمو أبتحساس شحن شعات 274 تسليف زلزبرة التاغانتا بتغلالا 10 تصوات حيزات ترنفت بلوتات تصوات تزنبرو جميل حسنن أسفاو تولدنكا بمخنيات حمام أبكت مغصرة تقديفهم سنك زلما بزغل سلا عمتات صوتا غانتاتات كعس أغري أبيرتا 5 قارتن سرعت درق دما بزان سلسيرو زتفرالي مقلسيتات يوص 5 نبرن تاريخ نقر اتا تترنفا نميدا زوصت حريت غانتا إرترا بتقادلو حرنة إرترا نابكسلا السودان دحري دما ناب بغداد عراق تلايخاب زكايدتو توسنا وددرات صبو عاوتات كم زمزقبت تسنيد اللوم نردو قدلاو مغنيات قن تترنفات كتلاي كالتن التوم بعد مناشتون تولدار عاقم زنوبروم لابنت أحمد عبد الله أب كلبات إمارات كم بروفيشنال تتصوات هيتصوت قدسلم أبي إرتراخا تنزنبر عبيت غانتاتات حماسين تيلي أكولو غزاي سراي لغوشوا سيلا إرترا يونير وزتا دعريس رانشو دشان تريشان شعاتيم 75 قد أماس لزي تراي اتهابتام تاريخ أبو أبكام براتغاتا تلتنا كعوسا قرابي إرترا بفلاي أباهقرا ومدرخات حجز متى زي كونس مسرة تاريخ زلو مخانو زقرب تاريخ أو داساس تحسنا إذا تغتاتلكم ينيرو تفلتوا تذكرون طبلحتاتاتكم أبوتاكم أن تكافلنا إذا تحسوا نابكل نخبت شير لايك هيترسعوا وترعاوت ناقمالك إحباري إن لا تمننا نسانا بتكم سلام